ولد لا مرحلات بعدين معك ايوه في عندك انا احول لك 500. خلاص احول لك 500. قربوا القلم يا ولاد قربوا. قربوا يا عمو عمو هذا دي صغار رفعيهم هذين الكبار هذين الكبار صغار هناك هاتي تذكر ميه لسه بس مستوى اللي هذول ناس سفر دول ناس ارجع ولد ارجع طويل من قرفات طب خلص نفس الطريق هذا الصوت شويه قرب لي اياها ما ادري اشرب طيب يا سيدي عيرناها عشان نعبي لك اياها يا عبد
قلم. هاي قربنا هاي والله تعال في سنة قرب. ايش بدك؟ الله يسهل. لا يطول نصورك. ايوه وليد هذول عبد العزيز. حسوة على المياه. شكرا مؤسسة حسوة على المياه. وليد يا